بص، هو الكلام عن حارس المرمى لازم يبدأ بأهم الصفات العامة في حراسة المرمى، واللي هي مثلا الرشاقة وسرعة رد الفعل والتمركز والتوقيت. أهو أهم شيء بقى التوقيت ده اللي بيه هيعرف امتى يخرج في العرضيات او امتى يخرج يغطي على قلوب الدفاع، وطبعا كل ده بيحتاج تركيز كامل طول ال 90 دقيقة، والكلام ده مهم جدا في حراسة المرمى بشكل عام. ولكن لما نيجي نتكلم عن حارس مرمى زي جان لويشي بوفون فلازم نرتقي بالحديث ونعرف ان كل اللي اتقال ده يعتبر جزء من امكانيات حارس بقيمة جان لويشي بوفون، الحارس اللي اتصنف كافضل حارس في القرن الواحد وعشرين من الاتحاد الدولي للتاريخ والاحصاء. وطبعا الكلام ده عشان من جهة رسمية. اما بقى لو اتكلمنا بلغتنا احنا، فبما اني انا بقى مش جهة رسمية فهقولها لك بقلب جامد ان بوفون يستحق يكون الحارس الافضل في تاريخ كرة القدم. واللي هيسألني ليه هقول له ان من وجهة نظري شايف ان كرة القدم مجموعة مواهب زائد الاساسيات، والعادي انك تشوف الاتنين متجمعين في بعض الاوقات. انما لو اتكلمنا عن اهم مقاييس في كرة القدم فبدون منازع هيكون الاستمرارية اللي فيها انت كمتابع هتتأكد ان التألق ده مجرد فترة استثنائية او هو فعلا في الحقيقة موهوب وقادر يستمر على التألق ده لحد الاخر. والحقيقة ان احنا كمتابعين كرة القدم لما نيجي نتكلم عن الاستمرارية ما ينفعش ما نذكرش اسم حارس كبير زي جان لويشي بوفون، الحارس اللي مسيرته تتجاوز ال 27 سنة من الاستمرارية والتألق في اي وقت وتحت اي ظروف. المهم عشان ما اطولش عليك، لا بس انا المرة دي طولت قوي، بس اعذرني بقى، احنا بنتكلم عن اسطورة تحت مسمى كرة القدم. بوفون من مواليد ايطاليا سنة 78، بدايته بقى كانت في ناشئين نادي بارما كلاعب خط وسط سنة 91، واستمر في التدرج مع مراحل الفريق لحد ما المدرب نقله كقلب دفاع او ليبرو يعني. ومع استمراره في المركز ده تيجي اصابة لحارس الفريق، وطبعا في الوقت ده المدربين عندهم مبدأ واحد: دور لي يا ابني على اطول واحد الفريق ووقفوا حارس مرمى. وساعتها بقى الاختيار يقع على بوفون، ولكن الغريب ان المدرب شاف قد ايه بوفون كان موهوب، وبعدها نعرف ان هو كان شغوف بحراسة المرمى. ومع تطور مستواه المدرب ينقله كحارس الفريق الاساسي، وقبل ما يكمل شهرين يتم تصعيده للفريق الاول سنة 95. وطبعا كلنا عارفين ان المعاناة لو كانت صعبة في تصعيدك للفريق الاول فاكيد انك تلاقي مكان في التشكيلة الاساسية للفريق ده شيء صعب جدا. وزود بقى على الصعوبة دي صعوبتين لما تكون القصة دي كلها عن حارس مرمى. ما علينا، المهم بوفون قضى الموسم الاول بالمشاركة في 9 مباريات، وهم انت شايفهم قليلين، ولكن على الرغم من قلتهم الا ان بوفون قدر يظهر موهبته فيهم. والدليل على كده هو استدعائه للمنتخب في بطولة اوروبا تحت 21 سنة، وهو ساعتها ما شاركش وكان على الدكة طول البطولة، ولكن يكفي قوي اختياره مع المنتخب وهو لا يتجاوز 18 سنة، وده مهم وكل حاجة. ولكن الاهم بقى كان في الموسم اللي بعده، الموسم اللي فيه بوفون بدأ على الدكة اول 7 مباريات، واول ما تجيله فرصة يمسك فيها ويستخدمها بشكل مميز ويقدر يلفت انظار الجماهير والاعلام الايطالي. وخصوصا انه شارك في الموسم ده في 28 مباراة قدر يعمل فيهم 15 كلين شيت، وده اللي يخليه من ضمن اسباب وصول بارما للمركز الثاني في الدوري بفرق نقطتين عن اليوفي المتصدر. وعلى نفس الخطى بوفون يبدأ الموسم اللي بعده بمشاركة في 46 مباراة ويعمل 16 كلين شيت. ولكن لو اتكلمنا عن اهم لقطاته في الموسم ده فبالتاكيد هتكون تصديه الصعب لركلة جزاء رونالدو، التصدي اللي بيه الجماهير لقبته بسوبرمان. ومش بس كده، ده كمان مع نهاية الموسم تجيله استدعاء من المنتخب في كأس العالم، البطولة اللي فيها بوفون قضاها على الدكة كلها. ولكن كلنا عارفين ان المنتخب الايطالي خرج من ربع النهائي على يد المنتخب الفرنسي، عشان بعدها بوفون يرجع يبدأ موسم 98 99 مع بارما بالمشاركة في 50 مباراة ويقدر يعمل 16 كلين شيت، واليوم يكون من اهم الاسباب في تتويج بارما بكاس ايطاليا لثاني مرة في تاريخه، وخصوصا بعد ما قدر يحافظ على شباكه في 3 مباريات من الستة اللي شارك فيهم، وده جميل وكل حاجة. ولكن الاجمل بقى هو تألقه في كاس الاتحاد الاوروبي، البطولة اللي اداء بوفون فيها كان بيأكد انه يستحق يكون في نادي كبير، وخصوصا لما تعرف انه كان من اهم اسباب تتويج بارما باللقب، واللي بيها تكون المرة الاولى في تاريخ النادي يفوز بلقبين في موسم واحد. والنتيجة لده هي فوز بوفون بافضل حارس شاب في الدوري الايطالي، وكمان يكون في المركز الخامس في تصنيف حراس المرمى في العالم. عشان بقى بعد العظمة دي بوفون يبدأ الموسم اللي بعده بالمشاركة في 43 مباراة ويعمل 16 كلين شيت، واللي بيهم بوفون يبدأ الموسم بالفوز بالسوبر المحلي لاول مرة في تاريخ النادي. ولكن سوء الحظ في الموسم ده كانت في تصفيات يورو 2000، التصفيات اللي بوفون فيها قدر يعمل اداء مميز وما يستقبلش ولا هدف، وكان متوقع وجوده كاساسي في البطوله، ولكن اصابته بكسر في اليد تبعده عن المشاركه في البطوله اللي اتكلمنا عنها بشكل مفصل في حلقه تولدو هتلاقيها في القناه. مع ان المهم بعدها بوفون يرجع يبدا الموسم الجديد بمشاركه في 43 مباراه ويعمل 19 كلين شيت، واللي بيهم يفوز بجائزه افضل حارس في الدوري للمره الثانيه، وكمان يكون احد اسباب وصول بارما للمركز الرابع في الدوري للمره الثالثه على التوالي. ومع نهايه الموسم تجيله عروض من برشلونه وروما واليوفي، ولكن قرار يوفي في الدفع ما يقرب من 52 مليون يورو مقابل التعاقد مع افضل موهبه في العالم يحسم الصفقه، واللي بيها يكون اغلى حارس في التاريخ. وطبعا مع انضمامه فاندر سار يرفض انه يكون الاحتياطي لبوفون ويخرج لفولهام، وده سهل على بوفون المشاركه لدرجه انه شارك في 44 مباراه وقدر يعمل 22 كلين شيت، واللي بيهم يكون من اهم اسباب فوز اليوفنتوس بالدوري بعد ما استقبل 23 هدف طول الموسم، واللي بيهم يكون اليوفي اقوى دفاع وبوفون يفوز بحارس الموسم في الدوري للمره الثالثه. ومع نهايه الموسم تجيله استدعاء للمنتخب في كاس العالم، البطوله اللي اداء بوفون فيها ما كانش كافي
التاريخي ويتم اقصاء المنتخب الايطالي على يد كوريا المنظم للبطوله والمجامل الاول للبطوله. ما علينا، المهم بوفون يرجع يبدا الموسم الجديد بالمشاركه في 47 مباراه ويعمل 20 كلين شيت، واللي بيهم يكون احد اسباب فوز اليوفي بالدوري والسوبر المحلي، وده مهم وكل حاجه. ولكن الاهم بقى هو اداء بوفون في دوري الابطال، البطوله اللي فيها بوفون مش بس قدر يحافظ على شباكه في 4 مباريات، لا ده كمان تالق وكان ليه تصديات اسطوريه، سواء تصدير كره لويس فيجو في قبل النهائي او رأسية انزاجي في النهائي. ولكن على الرغم من قوه المنافسين الا انه قدر يستمر في حمايه شباكه لحد الوصول لركلات الترجيح، ولكن تألق جديده ساعتها اللي تصدى ل3 ركلات يهدي اللقب للميلان. ولكن على الرغم من خساره اليوفي الا ان بوفون ساعتها يكون اول حارس في تاريخ البطوله يفوز بافضل لاعب ويكملها بافضل حارس في اوروبا، وطبعا يدخل التشكيله المثاليه للعالم، ويكملا يتوج بجائزه افضل حارس في العالم من الاتحاد الدولي. عشان بقى بعد العظمه دي بوفون يرجع يبدا موسم 2003 2004 بالمشاركه في 39 مباراه ويعمل 12 كلين شيت، ويبدا الموسم برد الاعتبار، وتحديدا بعد الفوز على الميلان في مباراه السوبر المحلي، في المباراه اللي استمر فيها التعادل لحد الوصول لركلات الترجيح. ولكن المره دي بوفون يحسمها لصالح اليوفي عشان تكون البطوله الوحيده لليوفي في الموسم ده، وخصوصا بعد احتلاله المركز الثالث في الدوري. وعلى الرغم من كل ده الا ان يتم اختياره من بيليه بانه من افضل 100 لاعب في تاريخ الفيفا. عشان بعدها بقى بوفون يرجع يبدا الموسم الجديد بمشاركه في 48 مباراه ويعمل 27 كلين شيت، واللي بيهم يكون من اهم اسباب فوز اليوفي بالدوري. ولكن بعدها يتم اكتشاف فضيحه الكاتشوبولي في الموسم اللي بعده، ويتم تجريده لقب الموسم الحالي والماضي، بالاضافه لهبوط اليوفي للدرجه الثانيه وخصم 9 نقاط بعد الهبوط. وكنا اتكلمنا عن الموضوع ده بشكل ادق في حلقه تريزيجيه هتلاقيها في القناه. ولكن بقى المضمون ان مع هبوط اليوفي ظهر الاشاعات بانه هيسيب الفريق، ولكن بوفون نفى كل الكلام ده بوجوده مع النادي، واللي بيه كسب قاعده كبيره من مشجعي النادي. ما علينا، المهم وسط كل المشاكل دي تيجي بوفون استدعى للمنتخب في كاس العالم 2006، البطوله اللي فيها بوفون تألق وقدر يكون من اهم اسباب وصول المنتخب لنهائي البطوله، وخصوصا بعد ما قدر يحافظ على شباكه في 4 مباريات في ال6 اللي لعبهم، واللي بيهم المنتخب يصعد لمواجهه فرنسا في النهائي اللي اتكلمنا عنه في حلقه مالودا ولوكا توني. ولكن المضمون تألق بوفون في تصدي رأسية زيدان في الاكسترا تايم تكون السبب في وصول المباراه لركلات الترجيح، وبعدها كره تريزيجيه اللي كانت في العارضه تحسم اللقب لصالح الايطال، واخيرا يتوج المنتخب الايطالي بكاس العالم. ولكن كلنا عارفين ان المناسبه زي دي مش هينفع بوفون يفوتها، لا ده قدر يفوز بافضل حارس في البطوله، وطبعا يكون في التشكيله المثاليه، واكمالا يكون في المركز الثاني في سباق البالون دور خلف مواطنه فابيو كانافارو. عشان بقى بعد العظمه دي عارف ايه اللي يحصل؟ تخيل ان احنا هنرجع نتكلم عن مشاركه بوفون في السيريا بي في موسم 2006 2007، الموسم اللي فيه بوفون بدا المشاركه ب 40 مباراه ويعمل 22 كلين شيت، وبيهم يكون احد اسباب صعود اليوفي للسيريا ايه تاني. وده بقى اللي ياخدنا للموسم اللي بعده، الموسم اللي فيه بوفون شارك في 35 مباراه وعمل 16 كلين شيت، وبوفون ساعتها يفوز بجائزه افضل حارس سنه 2007 للمره الثانيه على التوالي، وكمان افضل حارس في ايطاليا للمره السابعه، ويكملها بجائزه افضل حارس في العالم من الاتحاد الدولي للمره الرابعه اخر 5 سنين، واللي بقى يكون اكتر حارس في التاريخ يتوج بالجائزه، وده كان بالنسبه لبوفون. اما بقى بالنسبه لليوفي فاحب اقول لك ان اليوفي نهى الدوري في المركز الثالث وخرج من ربع نهائي كاس ايطاليا. لا السنه ده الموسم ما انتهاش على كده، بعدها تجيله استدعاء المنتخب في يورو 2008، البطوله اللي فيها على الرغم من خروج ايطاليا من ربع النهائي لان تم اختيار بوفون في التشكيله المثاليه للبطوله، عشان في الموسم اللي بعده بوفون يشارك في 30 مباراه ويعمل 11 كلين شيت، وقله الارقام دي كانت بسبب اصابته بالتمزق واللي بسببها غاب اكتر من 3 شهور، عشان بعدها يرجع يبدا موسم 2009 2010 بالمشاركه في 35 مباراه ويعمل 10 كلين شيت. وعلى الرغم من اصابته اللي كانت سبب في غيابه اكتر من شهرين الا ان يتم اختياره كافضل حارس في العالم اخر 10 سنين من الاتحاد الدولي، وبعدها يتم انضمامه للمنتخب في كاس العالم، ومع اول مباراه يتم اصابه بوفون ويخرج وينزل لحارس البديل، وبعدها نعرف ان جاله انزلاق غضروفي واللي بيها هيبعد عن الملاعب ما يقرب من 7 شهور. وطبعا النتيجه لده انه ما شاركش في ولا مباراه في الدور الاول، ولكن مع بدايه الدور الثاني بدا العوده وقدر يشارك في 17 مباراه ويعمل 6 كلين شيت، وده اللي ياخدنا للموسم اللي بعده، الموسم اللي فيه بوفون شارك في 35 مباراه وقدر يتالق ويعمل 21 كلين شيت، وقدر يكون من اهم اسباب فوز اليوفي بالدوري الغائب من ساعه فضيحه الكاتشوبولي، واللي بيها يتم انضمام بوفون للتشكيله المثاليه في الدوري. ولا استنى، ده الموسم ما انتهاش على كده، ده بعدها تجيله استدعاء للمنتخب في يورو 2012، البطوله اللي فيها بوفون تالق وقدر يكون القائد الفعلي للمنتخب بعد ما قدر يتصدر ركله ترجيح اشلي كول في ربع النهائي، واللي بقى يصعد ايطاليا لمواجهه المانيا في قبل النهائي في المباراه اللي فيها ثنائيه بالوتيلي تحسم الصعود لمواجهه اسبانيا في النهائي. وبالوضع ده ايطاليا ضمن المشاركه في كاس القارات لانها في جميع الاحوال اسبانيا هيشارك كبطل العالم، وطبعا كلنا عارفين ان لو بطل العالم وفي نفس الوقت بطل القاره بيتم اضافه وصيف البطوله. ولكن لو اتكلمنا عن النهائي فاحب اقول لك ان ايطاليا خرج بفضيحه على يد اسبانيا اللي قدر يفوز برباعيه، وعلى الرغم من ده الا ان تم انضمام بوفون برضه للتشكيله المثاليه للبطوله. وطبعا لحد هنا احنا المفروض نكون متوقعين اللي جاي، ولكن عشان اطمنك ان اللي جاي غير متوقع بكل المقاييس، واللي هيقول لي ازاي هقول لك ان ده اللي هنعرفه في الجزء الثاني والاخير في قصه اسطوره كره القدم جانلويجي بوفون. وبس يا سيدي، وبكده نكون وصلنا لنهايه الجزء الاول، وقول لنا بقى ايه اللي انت متاكد ان احنا هنذكره في الجزء الثاني. وبس يا سيدي، وبكده وصلنا لنهايه الفيديو. طبعا لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك، وتقول لنا بقى تحب نتكلم عن مين الفيديو الجاي. سلام.